صيف يعمل الكيف مع Ola Energy. هو صيف يعمل الكيف مع Ola Energy كالعاده. صيف يعمل الكيف، نلقى هذايا slogan وهذه كلمة السر نتاع عام السنه. نقول لكم بانكم تنجموا تبروفيتيو وزاده وقت اللي تمشيو لل kiosque نتاع Ola Energy تشريو les huiles اللي تلقاوهم en promo، les huiles هذوما اللي يحميو الموتور نتاع الكراهب نتاعنا. تلقاو على toutes les gammes نتاع الزيوت نتاع Ola Energy des réductions، des remises يوصلوا ل 20%. مشيو donc منكم تتفقدوا الكراهب نتاعكم، تشوفوا تعبيو شوية مازوت، شوية essence، تفقدوا العجالي نتاعكم، وزاد كيف كيف profitez de معناها من les promos هذوما اللي يعملوا الكيف. ونقول لكم زاد كيف كيف السنة حفالي مع Ola Energy، عندنا ديما الجو، عندنا ديما الكادوات. تبعوا سلايم كل مرة تلقاوه في واحدة من les stations تاع Ola Energy. اليوم موجود في طريق بنزرت قبل الخرجه نتاع غار الملح، تلقاوه غاديكا وين تلقاو زاد كيف كيف اجواء des animations يعملوا 66 كيف. هات نشوفوا سلايم اليوم وشكون سعداء الحظ اليوم اللي باش يربحوا معاه 3 cartes carburant، كل كارت بقيمة 100 دينار من اهداء Ola Energy. سلومه، مرحبا سلايم. صباح النور، bonjour. شنو الامور؟ نهارك تسمع انا وياك خويا في الشموس، انا في الشموس، انا في الشموس، انت في ال climatiseur، ولكن اللي موجودين هنا معايا في الشموس هذول باش يربحوا معايا اليوم. يا ولدي جا نقول لك حاجة يا خويا، شوف ريت كيفاش Ola Energy لهنا هما في الشموس كي يدخلوا les stations تاع Ola Energy ياخذوا تفرشيكه وياخذوا زاد les remises وياخذوا الربح يا حبيبي مالا. voilà يا حبيبي، ما تنساوش زاد نحكيو على des remises توصل حتى ل 20% على زيوت Ola Energy. واحنا كما قلت موجودين في autoroute بنزرت اكاد station Ola Energy قبل دخلت غار الملح. هنا ما شاء الله برشا برشا هنا ناس موجودين ماشيين يبحروا، وتكون فرصة انه يربحوا ويشاركوا معنا مع Ola Energy. سهل برشا السؤال، كل مرة نسالوا واحد من حرفاء ومستمعين تاع موزايك، واحد من حرفاء Ola Energy، نسالوه على سؤال كيما البارح: شنو هي كلمة السر في بسنة مع Ola Energy؟ كي يجاوب ينجم يربح معنا carte carburant بقيمة 100 دينار. نتوكلوا على ربي. يا سيدي نشوفوا المسيو هنا، نشوف في الكريبه مع المدام، نشوف الصغيرات زاد هنا واقف باش يصب l'essence. خويا الغالي، صباح النور. طيب يا خويا. نهارك طيب خويا. نصف المدام. ربي يفضلك. نصف الصغيرات. ربي يفضلك. تبحيره نهار حد. مع العيل بنزرت ان شاء الله. والله في la grotte. la grotte بس صبيت essence ولا مازال؟ صبينا تو 30. صبيت 30. تو معي في المباشر على موزايك، اش قولك 30 هذوما مش كيفهم ومش كيف fois deux مش fois trois، قولك نهارك يبدا بالربح وتربح معايا carte carburant من اهداء Ola Energy بقيمة 100 دينار. ان شاء الله، والله نحاول. نتوكلوا على ربي. نسالك سؤال ساهل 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 على الاخر. شو السؤال شنو يقول؟ شو اسم خويا؟ قلت لي معز. يا سي معز، شنو هي كلمة السر في السنة مع Ola Energy؟ كيف يعمل الكيف مع Ola Energy. الله الله يا معز، يعمل الكيف والمدام تعمل الكيف والصغيرات تعمل الكيف، وان شاء الله خويا نهارك كله Ola، ان شاء الله ديما رابحين، وان شاء الله العومه تعمل الكيف في السنة. هذه الكارت اخويا، carte carburant من اهداء Ola Energy بقيمة 100 دينار. تزيد تصب ولا تقصد؟ صب توا. زيد صب مالا. لا صب بلا ويظل باش يفضل لك. اللهم صل على النبي. صحة تبحيره، صحة تبحيره سي معز. باهي سي معز، الفايز، هاي الفايز الاولاني ربح معنا carte carburant من هدايا Ola Energy بقيمة 100 دينار. شوف في المدام هنا قاعدة تتمشى رويدا رويدا هي وصديقتها. bonjour madame، صباح النور. صباح الخير. صباح الخير. طيب يا مدام، محليك. محليك انت. والله محليك وصباح الابتسامة الجميلة ان شاء الله ديما تضحك. ميرسي. نقول لك مدام، الضحكة ذي المزيانه اللي قاعد نشوف فيها تمشي للربح، ونبداو نهارنا بالربح. اي pourquoi pas. ماشية تعومه؟ ان شاء الله. ان شاء الله ماشية تعوم. اش قولك نهارك مدام يبدا ب 100 دينار carte carburant من اهداء Ola Energy، تقضي بها مدام الزيت، تصب بها مازوت، essence، امورك. ما فماش حاجة اخرى معاه، ما فماش تشري كرهبه. تحب كرهبه، تشري كرهبه، تنزل تشري كرهبه، تعال نعملوا برنامج نربحوك كرهبه مدام. مدام السؤال ساهل برشا، تنجم تستعين بصديقتك راهو. السؤال نتاعنا يا مدام اللي قيمته carte carburant قيمة 100 دينار من اهداء Ola Energy، يقول شنو كلمة السر نتاع Ola Energy صيف السنة؟ صيف السنة. صيف السنة. قل لي مدام. كيف يعمل كيف؟ مع شكون؟ Ola Énergie. مع Ola Énergie. شوف كي قلت لك لازم تستعين بصديقتك. مبروك عليك مدام، ربحت معايا كان carburant بقيمة 100 دينار. يعطيك الصحة. شو اسم اختي الغالية؟ هدى. هدى، مبروك عليها هدى. هاي يا سيدي نشوفوا شكون يكمل. ترى ها ونشوف في صديقنا من هنا صلي يعني بيه على السورية بالنوار، وموجود هنا ال stand فيه الزيت. bonjour البنات، نهاركم طيب. مسيو يوم سعيد، عايشك معي في المباشر على موزايك، تشري في الزيت. اي سمعت لي فما تخفيضات ب 20%. هكا باش ندوروا العجلة ونربحوا برشا cadeau ات. فما العجلة هنا، قال لي تنجم تشري الزيت هنا، تنجم تتمتع وتربح cadeau وقت اللي تدور ال roue. باهي، شو اسم خويا الغالي؟ هادي، انت معي في المباشر على موزايك، مادام قاعد تشري في الزيت هنا فما تخفيضات كما قلنا توصل حتى ل 20% مع زيوت Ola Énergie. قولك نهارك يبدا بالربح وتربح معايا carte carburant بقيمة 100 دينار من اهداء Ola Énergie. شو يقول لي؟ ماذا بيش يقول له؟ يربح مالا يا سيدي، نجربوا خلينا نشوفوا يربح شي. والسؤال يقول يا هادي يا باهي، شنو هي كلمة السر في السنة مع Ola Énergie؟ معروفة هذا. اي شنو هي؟ كيف يعمل كيف مع Ola Énergie؟ كيف يعمل كيف مع Ola Énergie؟ مبروك عليك، مبروك عليك. قيمة 100 دينار. donc خونا معز الاولاني صف ال essence ربح 100 دينار من اهداء Ola Énergie. خونا هادي واختنا هدى، مبروك عليهم. ملتقانا خويا حسن ان شاء الله الاسبوع القادم، ويربح يا خويا. وما تنساوش اعملوا طلة على اقرب station service نتاع Ola Énergie، وين تتمتعوا باحسن العروض، باحسن الخدمات، وخاصة و profitez des remises يوصلوا حتى ل 20% على gamme نتاع زيوت Ola Énergie. الربح ديما متواصل على موزايك FM. الصيف يعمل الكيف مع Ola Énergie.